قولك كان نقول لك اللي ما فماش كان المركز تنجم تمشي تشكيل. شوف خويا الغالي، المراكز نتاع الشرطة والحرس خمم فيهم كاينهم des points de vente، نقاط يقربوا service معين من المواطن، كلهم يصبوا عند واحد برك. الواحد هذا تنجم تمشي تشكيله انت شخصيا. ما نعرفش، مثلا ما عندكش الثقة في المركز نتاع حومتك، تشك في مصداقية عون من العوان اللي هو السبب. يقول قايل يا اخي شنو باش يفرح؟ ما وكيل الجمهورية ذي تو يتعاون مع اصحابه، يا اخي باش يبيع زملائه. خويا الغالي، ما همش اصحابه. وكيل الجمهورية هو برتبة قاضي تابع للسلطة القضائيه، اصلا يعدي concours القضاء ويدخل يعدي عامين في المعهد الاعلى للقضاء. انت اصلا كي تمشي تشكي للمركز يركحوا لك البحث نتاعك ويبعثوا له وكيل الجمهوريه، هما يسهلوا عليه الخدمة وينظموا له الدوسيات. جوني برشا ميساجات على انستغرام يقولوا لي نحب نشكي بشكون، اما اللي نحب نشكي بيه اصحابه هو اللي في المركز، كي نمشي غادي يقعدوا يضحكوا لي على شعري. bon، هذه زدتها من عندي. المفيد، نتصور هذا حل باهي ليك، ونضمن لك على ضمانتي اللي وكيل الجمهورية ما يضحكلكش على شعرك.